مصطفى أشلو، الكاتب العام لجمعية الآفاق للتنمية القروية بآية الحبيب. بالنسبة للجمعية كتخدم على بزاف ديال لي فولي، كتخدم على القطاع الاجتماعي، القطاع التربوي، التعليم، الصحة. يعني كنحاولوا نديروا التحسيس، كنديروا أنشطة متنوعة للشباب والنساء هذه المنطقة، خاصة الأطفال. هذه المبادرة جات من يعني حنا درنا شراكة مع جمعية ليلى نوال الفرنسية، يعني الشركة الاستراتيجية ديال الجمعية. اقترحنا عليهم واحد المشروع ديال يعني العطلة للجميع، العطلة لأطفال الصحراء، لو ديزير، بون لي فاكونس بور لي زونفون دو ديزير. اقترحنا باش ندعموا اللغة الفرنسية، لأن لقينا أن الدراري ملي كينجحوا الإعدادي عندهم مشكل نقص في اللغة الفرنسية، وبالتالي تيكون عندهم يعني مشكل في التعليم وفي المعارف والاكتساب. فكرنا نديروا واحد المشروع ديال أنشطة تربوية يعني باللغة الفرنسية، طروها معنا اساتذه السي محمد اشلوه والسي الاستاذه فاطمه العيوني اللي كنشكرهم بزاف. والمشروع دعمته جمعيه ليلى نوال، وجبنا الدراري هنا للقلعه القصر وقيصر. يعني كاين الفضاء واسع، يعني كاين لا بيسين، كاين القاعات، كيداروا ورشات يعني تربويه باللغه الفرنسيه. كنفرضوا على الدراري انهم ما يهضروش بالشلحه وما يهضروش بالعربيه، في يعني في افق تحسين المستوى ديالهم باللغه الفرنسيه. يعني يحاولوا يكتسبوا، وكنعلموهم الطرق باش يعني تكون عنده الجرأه، يعني تكون عنده يعني واحد يعني استقلاليه ديال الشخصيه، ويعبر على الذات ديالو كما بغى. نعلموهم الشجاعه شويه ويخرجوا شويه، حيت حنا يعني التجربه جات من عندنا حنا، حيت ما لقيناش حنا في الطفوله ديالنا ولا ملي كنا تلاميذ ما تحت ليناش هذه الفرص. ولكن الحمد لله دابا يعني ملي درنا يعني طلب صغير، يعني قدمنا هذا المشروع يعني بسيط جدا، لقينا الدعم فعلا، لقينا بيبان اخرين ولكن للاسف ما استجابوش معنا. ولكن الحمد لله هذه الجمعيه يعني دعمتنا هذا المشروع، وجينا تقريبا يعني اسبوع وحنا غدا غادي يسالي هذا المخيم ديالنا المقام اللغوي في اللغه الفرنسيه. التجاوب ديال المستفيدين مع هذه الانشطه اليوم في الحقيقه يعني التجاوب يعني النتائج كانت ملموسه، يعني من خلال يعني باش تجيب الدراري يعني من واحد الوسط قروي تجيبهم لواحد المؤسسه وتفرض عليهم باش ينضبطوا، يعني باش يكسبوا يعني الاداب الانضباط والانصات للمؤطرين، ويحاولوا يتعلم. يعني كنحاولوا احنا نحفزوهم باش يتعلموا، كيهضروا بيناتهم بالفرنساوي وفعلا كيغلطوا كذا، ولكن ماشي مشكل. حنا كنعلموهم انه يتعلم يهضر باش يدير الثقه في راسه، باش يهضر بالفرنسي. راه حتى واحد مازال معلم، كلشي الناس كيتعلموا. والحمد لله زعما يعني من خلال الورشات كاينين الدراري اللي النهار الاول ما عمرهم هضروا وكيحشموا في ديورهم، ودابا الحمد لله يعني كيهضروا بطلاقه سواء بالعربيه ولا بالفرنسي. على الاقل اكتسب بزاف ديال المعارف وديال يعني الامكانيات اللي خرج من واحد التقوقع. يعني هذه الفكره، وكنتاسفوا لشي اباء اللي ما خلاوش ولادهم باش يجيو، لان هذه الفرصه زعما من ذهب. يعني الجمعيه ديال الافاق وجمعيه ليلى نوال هما اللي دعموه 100% ماديا. يعني الدري حنا هزينا الدراري ديال الخامس وديال المستوى السادس ابتدائي ديال مجموعه مدارس الواحه بدوار آية الحبيب. يعني كتجربه اوليه، على اساس انه ان شاء الله في المستقبل الا لقينا شركاء وكذا نحاولوا نخدموا على الشركاء، يعني ونقدموا ونلقاو الدعم ونوسعوا دائره الاستفاده. دابا استفدوا معنا 14 ديال التلاميذ بين المستوى الخامس والسادس، يعني واحد 3 ولا 4 البنات اللي ما جاوش ماشي مشكل. يعني مره اخرى ان شاء الله ملي غادي يوصلوا هاد الدراري هاد السفراء غادي يعاودوا وغادي يعني يوصلوا واحد الرساله انه المخيم ولا المقام اللغوي كيف ما كان يعني راه مؤطر ومقنن، وراه الناس اللي كيأطروه يعني راه كيسهروا كنحسبوا هاد الدراري بحال وليداتنا، فهمتيني. يعني كنسهروا على الحمايه ديالهم حتى في لابيسين، يعني واخا ما بغيوش نعوم راه خصني نهبط للماء ونحضيهم ونعلمهم. كذلك الاساتذه كيديروا يعني اقصى الجهود باش الدراري يكتسبوا يعني شيء من المعارف باللغه الفرنسيه طبعا، لان هذا هو الهدف ديال المشروع. شكرا لكم. Je suis Dominique Toralba de l'association Leila Nawel. L'objectif était d'améliorer leurs connaissances en français et d'essayer de les mettre dans un environnement le plus francophone possible pendant 4-5 jours. Et les faire sortir de leur environnement dans un milieu de vacances. De nombreuses activités, la création d'un atelier de production à partir de recyclage, création de nouvelles productions. Nous avons créé aussi un préscolaire et d'autres activités comme au mois de mai une activité foot en désert pour les jeunes. On a organisé une grande journée pour permettre l'accès au sport des jeunes et de la population en général. Ça va se poursuivre avec une action sur le sport pour les femmes. Je m'appelle Roméo, j'ai 10 ans, j'habite à côté de Montpellier, dans un petit village.
en France. Et du coup, je viens ici pour parler français avec ces jeunes Marocains d'Aït Labib. Il y a beaucoup de choses qu'on a appris. On a appris le corps humain, on a appris les métiers, on a aussi appris des chansons, on a joué avec des lettres, enfin tout ce que vous voulez. Pour les élèves d'Aït Labib, est-ce qu'ils comprennent un peu le français? Est-ce qu'ils font des efforts pour comprendre, pour communiquer avec vous en français? Au début de la semaine, ils n'étaient pas trop concentrés. À partir de vendredi, ils étaient très bien. سميتو عثمان بن الحبيب كنسكن في الحبيب كنقرا في السادس جيت للمخيم باش نتاع شويه بالقرايه ونقرا شويه ونستريحوا شويه هنا. المهم والسباحه كنعوموا هنا. شنو الأنشطة اللي استفدتوا منها؟ استفدنا هنا القرايه والادب الاكل. شنو تقول للدراري ديال الحبيب اللي ما جاوش يستافدوا من هذا المخيم؟ كنقول لهم مرة أخرى يجوا معنا حتى هما يتخيموا معنا. شكرا. Bonjour, je m'appelle Moussa et je viens ici pour faire mes vacances à Aït Labib et je suis venu ici pour aider à apprendre en français mes collègues. On fait beaucoup d'ateliers, on apprend à se présenter, on apprend à parler ensemble, on apprend des chansons et aussi on nage aussi dans la piscine tous les jours, après-midi. On fait du foot et voilà.